الحاجة أم لي عاملة لنا أكل. هنشوف بقى الوجبة اللي هي عاملة لنا النهاردة عاملة إزاي. يلا نشوف. إيه ده يا حاجة أم لي؟ إيه ده من أولها؟ إيه ده يعني؟ سلاحف؟ عاملين لنا أكل سلاحف؟ ايه وحتى كمان عليهم تلج ليه؟ ايه يعني هيبقى ايس سلاحف ولا هتعملي ايه؟ ولا انت فكره احنا قلنا هناكل هنتغدى، انت ايه اللي عاملاه ده؟ ايه التلج انت عاملاه ده؟ لما اشوف اختها معاكي. كمان كوكاكولا، يعني حاطين كوكاكولا على السلاحف مع التلج. انت ايه يعني؟ أنا مش فاهم ايه ده عصير سلاحف ده ولا ايه يا حاجه؟ يعني انا مش فاهم انت ناوي تعملي لنا ايه يعني اما نشوف. If I be ordinary president, everything go brekete. Everything go brekete. Everything go brekete. If I be